الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وخير الأمور عوازمها وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبالسند المتصل منا إلى الشيخ الإمام الهمام الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي الحسن مسلم بن الحجاج القشيري النيسابوري رحمه الله تعالى. اللهم ارفعنا وانفعنا بعلومهم وعلومكم أجمعين آمين يا رب العالمين. أنه قال وبه قال حدثنا يحيى بن يحيى التميمي قال قرأت على مالك عن محمد بن يحيى بن حبان. چلو بناتا ہوں. چلو پڑھتے رہو بھائی. وبه قال حدثنا يحيى بن يحيى التميمي قال قرأت على مالك عن محمد بن يحيى بن حبان عن الأعرج عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن بيع الملامسة والمنابذة. وبه قال حدثنا أبو كريب وابن أبي شرعي وحسي أمري وحرول أقدر من لساني يفقهوا قولي. جب بھی میں تقریر کرتا ہوں یا بات کرتا ہوں یا کوئی کتاب شروع کرتا ہوں میری عادت ہے رب اشرح لی پڑھنے کی. رب اشرح لی صدری. لیکن عادت پہلے تھی اب ضرورت بن گئی ہے کیونکہ بھائی اب حقیقت میں کتنا طلبہ ہے وہ کتنے طلبہ ہے. ماشاء اللہ بھائی ماشاء اللہ. اللہ خیر و برکت دے سب میں اور سب کو ترقیات سے